أستغفرالله رب البرايا. أستغفرالله من الخطايا. أستغفرالله رب البرايا. أستغفرالله من الخطايا. ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا. ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا. ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا. وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا. وتب علينا توبة نصوحا. أستغفرالله رب البرايا. أستغفرالله من الخطايا. أستغفرالله رب البرايا. أستغفرالله من الخطايا. ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا. ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا. ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا. وهب لي رزقا
توبة نصوحا وتوب علينا توبة نصوحا. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا. ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا. ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا. وهب لي رزقا واسعا وتوب علينا توبة نصوحا وتوب علينا توبة نصوحا. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا. ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا. ربي زدني
علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا
ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي
عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله
رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا
أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا
وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق
ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي
عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله
رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا
أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا ربي زدني علما نافعا ووافق لي عملا مقبولا وهب لي رزقا
وتوب علينا توبة نصوحا وتوب علينا توبة نصوحا